السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعينا من 58 ولاية، مرحبا بكم في قناتكم وصفحتكم ومحلكم أثاث الثقة. نظرا لطلباتكم خاوتنا الناس اللي عندهم les dressings، رانا خممنا فيكم وجبنا لكم un kit اللي فيه un lit، deux tables de nuit، la coiffeuse و les poufs. خاوتنا قوة قوة هاد les kits. قبل ما نبدا لكم في الشرح نقول لكم فضلا وليس امرا abonnez معنا في la chaîne YouTube وفعلوا زر الجرس وبارطاجيو لنا هاد la vidéo وخلينا les commentaires. نبداو على بركة الله ب le lit خاوتنا اللي مخدوم toujours في ال un mètre 90 sur un mètre 60، كامل مكمول بال capitonné خاوتنا. كيما راكم تشوفوا le grand dossier راه بال capitonné، le tissu في l'antitache حاجة في الخشين، les pans de lit و le petit dossier كامل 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 بال capitonné خاوتي، حاجة ما شاء الله، وراهم مرفود على الارض ب des pieds بزاف بزاف شابين خاوتنا. يلا ننتقلوا ونزيدوا نشوفوا البوف اللي راهو في le petit dossier خاوتنا، تقدروا ديبلاسيوه وين ما تحبوا خاوتنا في la chambre تاعكم، مخدوم en bois rouge، حاجة بزاف بزاف شباب بال capitonné اللي خرج متناسق مع la couleur تاع le lit. بالنسبة les tables de nuit خاوتنا، voilà deux tiroirs مرفودين على الارض، des pieds gazelle، حاجة ما شاء الله، حاجة simple، حاجة مخدومة باتقان، toujours rail turque، ouverture facile، قاعدة زجاجيه في اللون الاسود. يلا خاوتنا ننتقلوا نشوفوا la coiffeuse اللي خرجت تحفة ما شاء الله، فيها 5 tiroirs خاوتنا، مرفوده ب des pieds gazelle، حاجة بزاف بزاف متقونه كما راكم تشوفوا، même التموجات و les détails بزاف بزاف شابين. la coiffeuse هوليوود لي المراية تاعها راهي كامل l'encadrement كامل بهذوك les ampoules اللي خرجوا تحفة ما شاء الله، plus هاد le pouf اللي خرج بزاف بزاف شباب. ساعتها هاد le kit راهو 8 ملايين و800 مع النقل والتركيب الى جميع الولايات. ما تضيعوش الفرصة خوتنا، الكميات شتو شتو محدودة. اللي حاب يحجز، اللي حاب يستفسر، اللي حاب يتصل، الارقام راهي ظاهره في اسفل الشاشة. ماذا بينا تخليو لنا الاراء تاعكم في commentaire، وبارك الله فيكم على المتابعة. كان معكم الاخ عبد الاسلام مباشرة من محلكم محل اثاث ثقة. صحة فطوركم، اخر كلام، سلام.